السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على الحارس وكجده، الحارس اللي بالك كاين ما تفرجش البارح المباراة تاعه، بالك عاودها، شافها في اليوتيوب، شافها في الفيسبوك، شاف واش خرج، يعني واش قدم. والسيمانه اللي فاتت، الجولة الماضية فانيك، واش قدم. تما راه يخسر بسبب وكجده. لو كان جا مع فريق كبير واش يعطي confiance la défense، يعطي confiance للفريق تاعو. كون جا مع فريق فيه نجوم، كون مازال اليوم ما مركاولوش وما خسرش. mais كون جاو فيها نجوم كيما نقولوا حنا، كيما باريس سان جيرمان ولا مارسي ولا ليون ولا سانتيتيان، لحد اليوم كون مازالوا ما مركاولوش وما يخسرش، كون مازالوا ما خسروش، كون راهم في ثلاث جولات ولا اربع جولات مازال ما خسروش. حسب ما قدم من عيد تبدا ال championnat، حسب ما قدم وشحال قلع. انا تبان لي باللي احسن حارس راه في فرنسا، احسن حارس في فرنسا. شفنا الناس كيفاش ناس استهزئوا به هنايا، كيفاش استهزئوا به نهار اللي جابوه 2015. هو جا مع بالرحمه، مع طاهره، جاو هذو، جاو كاع في رحبه. جا قدامهم زفان ومن بعد جا بالرحمه، طاهرات، كاع جاو في رحبه. هذو وكجده جاو كاع في رحبه. وشنا كيفاش استهزئوا بهم، وشنا كيفاش وين بالماضي وين دار مباراة قدام، لعبوا Coupe d'Afrique، لعبنا contre تونس، ربحناهم 1-0، ماركينا وقيلا بيناتي، ربحناهم 1-0. زعما ما مركاولوش، لعب هذاك هو اللعب تاعو على حساب تونس، ولعب ما دار ولا غلطه. شفنا كيفاش بوحنيكه وبالشيخ كيفاش قعدوا يستهزئوا به في ديك المباراه، وين ولا يقول لك باللي يا ودي ما قدم والو، ما قدم والو. هو بيطلع يماركي، بيطلع يماركي، ما غاديش يطلع يماركي، هو حارس. راك تشوف البارح على بالي خرج واحد الربعه تاع les buts وجه لوجه، ماشي تيراو عليه من 40، وجه لوجه. انا نعرف احسن، هو قال له كاين les gardiens، شو نعرف عبروق، مبولحي، اوكجدا راه جاي في الطريق، هادو اللي نعرفهم انا. هذه كاين عبروق، كاين اوكجدا، كاين مبولحي، وكاين اوكجدا. ملي ما عندناش حراس، ما عندناش حراس، عندنا حراس تاع كيما يقول لك حراس تاع دوره واحده لعبوا راحوا، ولا تاع ثلاث مباريات، ربع مباريات. كانوا كاينين حراس بصح ما خدموش. واحد كيما شاوشي من ال partie تاع ام درمان، يا ودي كوعرف، ما خدموش، ما خدموش، ما خدموش. ناس ما خدمتش، استهزئوا بالمشوار تاعهم. خاطر حنا عندنا الناس كاين اللي يديروها انت كبير عليهم، انت كبير على انت كبير، يخلوه في تاع انت كبير، انت كبير، ومن بعد يولي صغير، ومن بعد يجبدوا عليه كاع احبابه كاع صحابه كاع الناس تبد عليه، تيولي يبكي يقول لك انا ما عنديش الناس اللي تضرب عليا. انت مبولحي ما عندوش ناس اللي تضرب عليه، مبولحي ولاو محطمينه، مبولحي رداته خدمته، مبولحي عاود ولا المنتخب الوطني، الخدمة تاعه، المستوى تاعه. اوكجدا هذا فانيك باش عاود ولا المنتخب والناس مرشحينه من احسن الحراس. يا خويا الخدمة تاعو لا يخدم فيها. الناس ولات تهضر على الشعال، عقل كيفاش ولاو يهضروا على الشعال، شعال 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 شعال. انا مانيش ضد شعال ولا ضد كتسمو بزاف العاب، بزاف حراس، بصح راك تشوف كيفاش شعال شعال شعال. الجميع اللي هذو المحللين، الجميع اللي شافوهم باللي مستوى كبير، ما الاخير ما قدموا والو، ما خدموش، ما خدموش. هذيك حنايا اليوم نشوفوا بالشيخ بوحنيكه كيفاش استهزئوا هنايا، راهم يستهزئوا بزفان وبالناصر، استهزئوا بهم هذو واوكشتا. سمعوا تشوف خاطر علاه كي نقول بالناصر، بالناصر ما كانوش دايرين له حسابه. بالناصر ما في ال Coupe d'Afrique داروا له حساب، هو ما كانوش دايرين له كاع حساب. سمعت. تنحى، كان واحد la centrale تنحى، وانتم تبروس نلعبوا les clairs، غير نصيبوا شكون اللي ينحي. كنت نجبد فيه زفال، اليوم نجبد زفال. كاين هنا في l'axe central اللي يتنحى، كاين واحد l'axe central اللي يتنحى، وانتم تبروس نلعبوا les clairs غير نصيبوا. على بالك l'axe central شكون؟ على ماندي هنايا، هنا كان على ماندي باش يكون على بالكم. وجماعه اللي كانوا قاعدين مقابلينه قال لهم شكون اللي ينحيه. سمعوا تشوف مليح، سمعوا سمعوا. كنت نجبد فيه زفال، اليوم نجبد زفال. كاين هنا في l'axe central اللي يتنحى، كاين واحد l'axe central اللي يتنحى، وانتم تبروس نلعبوا les clairs غير نصيبوا شكون اللي ينحيه. حسني فهمك. اشو قال له شكون اللي ينحيه؟ على ماندي. Offensifs هذو اللي سميناهم offensifs، les milieux terrain، les attaquants. ثاني يقول لك انا جبت بزاف، كاين فغولي، بن ناصر، ابراهيمي، بلايلي، محرز والناس، 6 يلعبوا offensifs. كي يزيدوا لهم فغولي والناس attaquants، محرز. خويا عفوا. نعم. On défense، خط وسط ميدان دفاعي. محرز ماهوش خط ميدان دفاعي، هذا بوحنيكه هذا. والناس خط وسط ميدان دفاعي. ياه الناس هذو يهضروا على البوله هذو. الله يرحم والديك، كما يقول واحد الحاج نحيوه، انا كما راك تقول، انا كي نزيد دولور هنا ونزيد نعيدي هنا نربح deux attaquants، ونقص واحد من هادو les arrières centraux، ونقص واحد هنايا من ال milieu terrain اللي تقولوا défensif، نقصو نربح هنا في les deux matchs amicaux. هيا لا في غولي. هادو ما نزيد نشوفهم، ça donne satisfaction mieux que هاد اللي راكم درتوهم خلاص titulaires à part entière. بس ما درناش. ايه، titulaires à part entière، يعني عارف شنو نهضر. تما في les deux matchs amicaux دولور يبان explosif ونعيدي كيف كيف مثال. كيفاش دير؟ ما تديهمش والاخرين تعاود ترجعهم في la liste تاع اللور. هذا هو ال football، c'est comme ça. On n'a pas les meilleurs، on doit prendre les meilleurs et les meilleurs attaquants القدام، parce que الاخرين بن ناصر وكذا c'est pas des attaquants اللي رايحين القدام، c'est ما يجيو من اللور. عبيد. وعند عبيد نقولوا عبيد خلينا هذاك يجيب البالون ويتيري من البعيد، milieu terrain تاع جيبو. عندنا اللي هنا خير منهم. عندك والناس هذوما في ال couloir، هذوما اللي يجيبوا يا ودي والله جميع اللي يشكروا دقدق، هذاك يشكر فيه والناس دقدق. علاه ولا يشكر فينا والناس باش يقلع محرز عشان دقدقه. صاري على كل حال. رشيد، انا حبيت نولي le cas غولام. تاع ال gardien de but، ال gardien de but c'est pas d'accord. انا وكيجيا ولا اسمه هذايا. وكيجيا. وكيجيا هذايا. ما دارش très bon match contre تونس. صح. تونس احنا تصب اللي يلعب milieu terrain. عندنا de très bons gardiens في l'Algérie، وقيلا l'Algérie à part زمان في السبعينات وكذا وثمانينات كانوا عندنا l'Algérie beaucoup de gardiens، من بعد y a 10 ولا 15 نقصوا les gardiens، donc on a beaucoup de gardiens de but. كايا مرباح، كاين زغبه. عمرهم كاين toujours des bons gardiens. عندنا de bons gardiens de but، علاه ما نطلعوش un bon gardien de but في بلاصة هذا وكيجي هذا؟ انا ما نعرفوش، ما دارش ماتش مليح مع تونس. مع تونس. صعد مع فريقه. كاين اللي يسبقوه. مع تونس تحسب باللي يلعب milieu terrain، تحسب لعب في l'axe، هو gardien. وتونس ربحناها 1-0، ما مركاولو ما والو. Gardien تحكم عليه كي مركولو. قضية تاع ال placement تاعو، بصح حنا شفناه لعب مليح. هذو الناس اللي اليوم راهم ساكتين على ما احسن مواهب. هذو كانوا يدقدقوا، راني نقول لكم كانوا يدقدقوا. هذه قدام Coupe d'Afrique كانوا يدقدقوا. شافوا باللي جابوا Coupe d'Afrique، جمال بالماضي اصبح هو القبعه. قال لك حنا ما نخربوش في جمال بالماضي، نقولوا له كاين لعابه هنايا، بصح شتايا نلعبوا لعبه واحدة اخرى، شتايا تاع نقعدوا كيما رانا مليح وما نديرولوش ضغوطات على اللاعبين اللي في الخارج. خليها كيما هكا، ما نجبدوا على اللاعبين ما والو، خليها كيما هكا. شو كيفاش يخدموا هما. صح حنا لا، حنا عارفينكم، حنا نهضروا على المواهب، بغيتو تبغوا نهضروا على المواهب. لازم مستوى اول، خاص مستوى اول، ماشي باغيين يضغطوا على زاتشي. زاتشي القانون اللي داره ماشي باغيين يضغطوا عليه، خايفين على زاتشي ينكشف، العارضة تنكشف اللي دارها مع دار القوانين، النقاط اللي دارهم مع فرنسا. عطاهم كاع الحقوق كيما عطى الكراس، عطاه كاع الحقوق لفرنسا. فانيك في طوي غير هو في طوي يبيع اللعابه تاعو. يبيع اللعابه تاعو. ونزيد نقولها لكم ونعاود، الا جا عوار وجاو اللعابه، نوعدكم اللعابه تاع بارادو ما يتباعوش في فرنسا، باش يكون على بالكم ما يتباعوش في فرنسا. الا اللعاب، الا عوار جا، زطشي ما يوليش، ما كاش اللي يجيب لعاب من بارادو باسم بارادو. لا كاش يولي يديهم للهند، يديرهم la licence في الهند ويهودهم لفرنسا.